اسمع، بلغ العمليات، خلي العناصر ينسحبوا لنتم الضربة. علم؟ احترامي سيدي. طلعت على الإحداثيات؟ طلعت عليها، بس حسب المعلومات اللي عندي هي المنطقة مأهولة ومليئة بالمدنيين. هدول مو مدنيين يا ابني، هدول إرهابيين جراثيم حاضنين الإرهاب والخونة. أكيد سيدي طبعا، بس معظم السكان بهي المنطقة ما عندهم رضا على وجود الإرهابيين بيناتهم. معلش، خلي يلي ما تربى يتربى. بعدين ما سمعت خطاب سيادة الرئيس امبارح؟ حواضن الإرهاب هن إرهابيين. شو سيادة العقيد؟ مزبوط؟ مزبوط سيدي، رح نفذ المهمة فورا. لا مو فورا، لحتى خبرك. خلي قوات الوشاة والمدفعية ينسحبوا. حاضر سيدي. قديش بدها وقت المروحيات لتجهز؟ عم تتجهز سيدي وعم تتزخر كمان. رح تطلع معي انت. امرك سيدي. بخبر المساعد دوريد والرقيب وسام ومجد كمان يتجهزوا. امرك. كم برميل رح تحملوا؟ 10. مو كثير؟ لا سيدي ليش كثير؟ خلينا نحرقهم لهالحيوانات. بقصد كثير بالوزن على المروحية. لا لا سيدي، بعدين الموقع كثير قريب، رح نضربهم على دفعتين. تمام.